السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في وصفة من وصفات ماجدة. الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون عبارة على صابلي. يعني الصابلي هذا كيجي هشيش ولذيذ يعني وكيخرج لنا كمية كثيرة. اذا غادي نحتاجو في المقادير ان شاء الله غادي نحتاجو هنايا 250 غرام ديال الزبدة مارغرين خاصة بالحلويات. عندنا 2 كيسان ديال السكر خشن اولا سكر سنيده. عندنا 2 كيسان من الزيت. عندنا 2 بيضات. عندنا 2 ساشيات ديال الفاني اولا سكر بنكهه الفاني. عندنا خماره حمراء اولا خميره كيميائيه. عندنا هنايا قبيصه ديال الملح وعندنا الدقيق الابيض على حسب الخليط. اذا نبداو على بركه الله. ناخذ قصريه غادي ناخذ القصريه هنايا غادي ندير فيها قطعه ديال الزبده. غادي ندير قطعه ديال الزبده وغادي نضيف السكر سنيده وغادي نضيف هنايا الفانيلا وغادي نبدا هنايا يعني نمعك هاد الزبده هذه حتى تخلط ليا مزيان مع السكر. بعد ما خلطنا الزبده وسنيده كيف ما كتشوفوا معايا ولا بهذا الشكل هذا، دابا غادي ندير هنايا قبيصه ديال الملح وغادي ندير 2 بيضات وغادي نبدا نخلط. من بعد ما دابا غادي نضيف الزيت يعني هو صابلي مختلف ولكن كيجي لذيذ بزاف. معروف على ان صابلي يعني الاغلبيه كيديروا فيه غير الزبده بوحدها والبيض. دابا غادي نخلط مزيان حتى ما يبقاوش مازال الحبيبات في الزبده. دابا غادي نضيف هنايا غادي نضيف ساشيه ديال الخميره الكيميائيه اللي عندي وغادي نبدا نضيف هنايا الدقيق على حسب الخليط. غتبداو تضيفوا شويه بشويه وانتم كتجمعوا حتى تولي عندكم عجينه متماسكه ورطبه. كيف ما كتشوفوا معايا العجينه ديالنا بعد ما دلكناها هي انا شديت هنايا قسمتها يعني على كرات باش تجيني ساهله في الدليك. وهنايا خديت واحد شويه ديال العجينه وضفت ليه الكاكاو كيف ما كتعرفوا يعني كاكاو الشكل اللي بغيتو يا اما الحلو يا اما المر يعني ماشي مشكل. كنضيفوا لهاد العجينه هذه يعني باش نزين بها شويه فقط. بالنسبه للمراشم انا هنايا خديت هاد المرشم هذا بهذا الشكل وخديت هاد الفطر وخديت هاد شجره الارز اولا السبع وخديت هاد الشكيل هذا وخديت النجيمه. اذا نتوما ممكن تاخذوا يعني نحاولوا عجينه وحده غادي نديروا فيها يعني بزاف ديال الشكيلات وممكن انكم تاخذوا يعني المراشم اللي عندكم وتختاروا الشكل اللي بغيتو. اذا نبداو على بركه الله. بسم الله. غادي ناخذ هنايا بلاستيك غذائي اولا غادي ناخذ يعني غادي نرش شويه ديال الدقيق يعني بلاستيكه باش حتى لا تشقق لينا حيت معروف ان العجينه ديال الصابلي كتشقق. باش الا تشقق يعني كيتعاون البلاستيكه. نديرو بلاستيكه اخرى يعني تاخذوا ميكا نقيه اولا ميكا جديده. دابا غادي نبداو نحلو اولا نبسطو هاد العجينه ديالنا يعني حتى ناخذوا السمك ديال الصابلي اللي بغينا. كما كتشوفوا انا خليت هذا يعني خديت هذا السمك هذا بسط العجينه على هذا السمك هذا. يعني من الاحسن انها ما تجيش رقيقه بزاف باش ما يجيوناش لي صابلي ديالنا يعني يابسين. دابا غادي ندير انايا هاد الشكيلات هادو انا غادي غير نوريكم الطريقه يعني باش نربحوا الوقت.
وغادي ندير دابا النجيمه. غادي نحطها نيت في الطاوه. دابا غادي ناخذ، يعني ممكن تاخذوا اي حاجه دائريه هكا صغيره. انا هنايا هذا عندي غطاء ديال الماركر، ممكن انكم تاخذوا اي حاجه عندكم دائريه انكم ديروا بهذه التقيبه الوسطانيه كما كتشوفوا بهذه الطريقه. ونخليو جوج الاخرين باش نلصقوهم. النجيمه حتى هي كذلك انا غادي ندير فيها هكذا تقيبه في الوسط. بالنسبه لهاد جوج الشكيلات هادو غادي نوريكم الطريقه باش انايا غادي نزينهم. يعني دابا يعني الطريقه اللي غندير لهم في العجينه، ومن بعد ممكن انكم تاخذوا يعني الشكل اللي نتوما بغيتو. كما قطعتش مزيان بهذه الطريقه هذه. انا هنايا غادي نكمل ونشوفوا الشكل الثاني، عفوا نقولوا يعني الرابع، نشوفوا الشكل الرابع والخامس كيفاش غادي نخدموهم. دابا من بعد ما يعني خديت طرف اخر ديال العجينه، درت اش نقول لكم، خليت هنايا يعني عريضه شويه، خليت العجينه غليظه شويه. علاش؟ باش نديروا على هاد الكويرات هادو. خديت العجينه اللي قلت لكم درت فيها الكاكاو، بديت كنقطع هكا قطيعات صغيورين يعني باش نحطهم بهاد الطريقه هذه، يعني عشوائيين بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا. دابا غادي ندير الميكا وغادي ندير يعني الدلاك. دابا كما كتشوفوا هاد الطريقه هذه الشكل اللي حصلنا عليه، يعني تحصلنا على السمك اللي حنا بغينا. دابا غادي نقطعوا فيه هاد الحبات اولا الشكل ديال الفطر بنفس الطريقه كيف ما كتشوفوا معايا. خديت العجينه بسطه يعني شويه وخليتها السمك ديالها طالع. دابا خديت العجينه اللي انا درت فيها الكاكاو وكندير فيها، كنبداو مستمرين يعني كنديروا الخويطات ديالنا تاع العجينه ديال الكاكاو بهذه الطريقه هذه، يعني تحاولوا معاها بهذه الطريقه هذه حتى كنكملوا. دابا كيف ما كتشوفوا كملت، يعني درت هاد الخويطات ديال الشوكولات اولا العجينه اللي درت فيها الشوكولات. دابا غادي ندير هاد الطريقه هذه وغادي نبدا نبسط يعني حتى نحصل على السمك اللي درناه يعني في كاع لي صابلي ديالنا. دابا غادي ناخذ كيف ما كتشوفوا معايا هاد الشكل اللي بقى ديال شجره الارز. غادي نبدا يعني خطوط هكا افقيه، يعني غادي تميلوا. يعني المهم المحاوله هي انكم يعني الشكل المطلوب هو انكم يجي بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا، يعني يجي خطوطه دايرين بحال هكا يعني من جوج افق. من بعد ما طابوا لنا لي صابلي ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا هما هادو الشكل ديالهم هما. اذا دابا غادي ندوزو لمرحله التزيين. اذا مرحله التزيين اولا التزيين غادي نحتاج، يعني هنايا عندي شويه ديال الكوك، شويه ديال كاوكاو مهرمش. عندي هنايا الناباج كما قلت لكم من قبل، انا كنشدو كنطبخو. يعني علاش كنطبخو؟ باش يولي قاصح هكا ويعقد ليا، يعني ما يجيش كيسيح. عندي هنايا شويه ديال شعريه الشوكولاط اولا الفيرميسيل خضر. عندي هنا شويه ديال الناباج يعني عادي ما طبختو ما والو خليته هكاك باش نلصق به اولا ندير به الحواف. عندي هنايا شويه ديال الشعريه تاع الشوكولاط في اللون الاسود. بالنسبه هنايا للناباج انا درت اللونين خضر واحمر. اذا نبدا على بركه الله. غادي نبدا باول شكل هو هذا، يعني غادي نحاول انني ناخذهم يكونوا مقادين مع بعضياتهم. غادي ناخذ هذا الوجه هذا غادي نديرو هنايا في الناباج. ممكن انكم تستعملوا بيديكم، يعني هي تحكموا فيها احسن من الشتاء. وغادي نغطسها بحال هكا في الكوك وغادي نمر هنا باش ندير اللون احمر. شويه بحال هكا غادي نلصق عليه
تولي بهذا الشكل هذا. غادي نمر للشكل الثاني. غادي ناخذ المربعات هادو. غادي دائما تحاولوا ديروا ما امكن يعني يكونوا مقادين، وغادي نغطس في النباج. هكذا غادي نلصق. غادي نمرر الحواف تامه بهذه الطريقه. دابا غادي نمررهم بشريه ديال الشوكولاط الاسود. غيجي بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نمر للشكل الثالث. غادي ناخذ يعني الجيمات يكونوا تقريبا مقيسين. دابا غادي ندير هنايا، غادي ناخذ اللون الاخضر. غادي ندير شويه هنا في الوسط. كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ناخذ هنايا واحد شويه، غادي نديرو غير هكا بيديا لان النجمه هنايا عندنا مقنته. غندير لها شويه هكا بالاصبع ديالي بهذه الطريقه. دابا غادي ندوزها في الكاوكاو مهرمش. ودائما كيف ما كنقول يعني التزيين كيبقى اختياري كلها والذوق ديالو. هكا مزيان باش يدخل ليا ما بين هذوك القنيتات ديال النجيمه. تجي بحال هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذ هاد الفطر اللي عندي. نحاول نقادهم. يعني هذا الشكل هذا يعني كيجي صعيب انك تلقى ليه يعني جوج مقادين تقريبا. هي هادي. دابا غادي ناخذ هنايا النباج، غنغطسها في النباج بحال هكا وغادي نلصقها. غادي ندير لها هاد الراس ديالها يعني هاد الفوق بهذا الشكل هذا. غادي نديرو هنايا في النباج وغادي نغطسو بحال هكا في الفيرميسيل خضر. تجينا بحال هاد الشكل هذا. اخيرا دابا غادي نشوفوا هاد الاشجار. غادي ندير لهم بهذه الطريقه. هكذا غادي نلصقها هنايا بالناباج. وغادي ندوز هاد يعني غير هاد الجنيبات هكا خفاف، وغادي ندير لهم هكا في الكوك يعني باش يعطينا بحال الشكل ديال الثلج كما كتشوفوا معايا. عطينا هاد الشكل هذا. اذا انا غادي نكمل الشكلات ديالي، غادي نكملهم وغادي نتلاقاو باش نشوفوا يعني طريقه تقديم او الاشكال ديالنا في الطبق. كما كتشوفوا معايا الشكل النهائي ديال الحليوات ديالنا يعني صابلي. ها هما دوجدوا، ها هو الشكل ديالهم كيفاش كيكون.
كما كتشوفوا. اذا كنتمنى الوصفه ديال اليوم ان شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ليا لايك وتشتركوا في القناه، وكنتمنى لكم عيدكم مبارك سعيد وعواشركم مبروكه، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.